تحط لي طفل قدام دبابه ممكن هنمثل. طيب ده سلاح يا استاذ. نعم سلاح. نعم حضرتك لكن حضرتك تعرف هل حقك في الوجود حق ام لا؟ حقك في الحياه ام لا؟ طيب مسلح. طيب ممكن حضرتك مسلح. لا مسكت سلاح في ايدك. عندك العقيده الايمانيه، عندك طيب عقيدتك الايمانيه بقى تروح تدعي عليهم. هل تمنعك هذا من مسانده؟ روح ادعي عليهم يا حبيبي، روح صلي ركعتين وادعي عليهم. والله صلي. المذيعة اللي في قناة العربية سألت الضيفين، يعني بتقول لهم ايه ردكم او ايه كلامكم على الادعاءات اللي بتتقال ان مصر هي اللي قافله معبر رفح وهي اللي محاصره قطاع غزة، وايه ردكم على المظاهرات اللي بتطلع بره وبتقف قدام السفارات المصرية وبتطالب مصر فك الحصار؟ فايه ردكم انتوا على الكلام ده؟ ترى انهم يستطيعون فك هذا الحصار؟ شكرا لك سيدتي الفاضلة، مرحبا بك وبضيوف الكرام. ما يمكن أن نقوله اليوم أن غزة وصلت إلى خط أحمر لا يمكن للمجتمع الدولي خاصة دول الجوار أن تبقى مكتوفة الأيدي وتنظر إلى هؤلاء الأطفال الذين كنا نراهم في الصور يموتون جوعا، وهذا يعني آخر ما يمكن. شعارات بقى، شعارات، خد شعارات، خد كلام صحف، خد كلام عناوين، خد شعارات. أن يعمله الإنسان لإنقاذ الآخرين. أنا أقيم في دولة غربية، هذه الدول الغربية التي تتعنى باحترام حقوق الإنسان وأدنى حقوق الإنسان، هذه فيه ما يسمى في القانون نون اسيستانس ا بيرسون ان دونجي، يعني عدم. الراجل عايش في فرنسا، يعني أصلا يعني هو مش عايش في يعني وسط الدول العربية والشعوب العربية، ده عايش في فرنسا، فمسك لي بقى باسطوانة الحقوق والجو ده، جو الشعارات. التضامن مع شخص في خطر، أهل غزة في خطر، تمت إبادتهم وكأنها هذه المقدمات متفق عليها. نعم. ولكن المختلف عليه هو مسألة تحميل دول الجوار مصر. أنا لا أحمل يعني مصر أكثر من مسؤولية، لكن ما أحملها بأنها تستطيع أن تنقذ أهل غزة من المجاعة، وهذا عمل إنساني لا يمكن أن تنكره. مصر دولة كبيرة أم الدنيا، يمكن أن تستغيث ويعني أن تجيب هؤلاء الأطفال الذين يستغيثون يموتون جوعا. فمن لم يمت كيف؟ بفتح المعابر، المساعدات تصل إلى معبر رفح، والمنفذ الوحيد الذي بيقول المذيعة بتقول له ازاي مصر اللي هتنقذ الوضع، وازاي مصر هي اللي يعني تنقذ اهل غزة، فبيقول لها بفتح المعابر، مصر اللي قافله المعابر، يلا يا مصر افتح المعابر. فكده هو بيحط اللوم وبيشيل الليلة كلها لمصر. لمصر يمكنها حتى سيادة مصر، حتى شعب مصر، وأنا خائف على مصر أكثر من أي دولة أخرى. لماذا؟ مصر والأردن، لأنهما دولة الجوار التي لهما منفذ مباشر لقطاع غزة طيب أستاذ أسامة يمكن أن يرد على هذه النقطة، لأن ما يقوله دكتور خروف الآن هو يعني قطاع أيضا يردده بشكل كبير. إيه رد بقى أستاذ أسامة على الكلام ده؟ يعني شوفوا بقى المحللين المصريين التقال هيقولوا ايه. يرددوا بشكل كبير اين مصر؟ لماذا لم تفتح مصر معبر رفح؟ لماذا شاركت من وجهة نظر البعض في فك الحصار في الوقت الذي كانت فيه تستطيع ان تقوم بما هو اكبر؟ الحقيقة ان احنا عايشين في غابة كبيرة من الاكاذيب والخداع وخداع النفس. عندما تحدثني عن جيرة مصر لقطاع غزة، طب الأول يطلع إيه قطاع غزة؟ الأول ونعرف شوية حقائق كده، والحقائق دي ينبغي على الرأي العام إنه يعرفها علنا من الآن. تعال بقى نمسك ورقة وقلم وأعلمك أو أفهمك إيه قطاع غزة وفين هو وإيه حدودنا معاه طولها قد إيه وفي كم معبر أصلا غير معبر رفح. على سبيل المثال هذه هي خريطة الجوار، دي غزة، شايفين قد ايه غزة؟ النقطة الحمراء دي القدس اللي بيقولوا بيدافعوا عنها. الخريطة دي كل الخط ده هي حدودي مع إسرائيل، حدود مصر. عايزني أقوم بعمل عنيف هنا واسيب للإسرائيلي 245 كيلومتر يخش بيها عندي جوه سينا؟ مين العبيط اللي قال الكلام ده؟ مين؟ فين؟ عقل.
عايزني اقوم بعمل عنيف هنا علشان اخوضوا حربا شامله على كل طول ال 245 كيلو متر؟ حد يجاوب؟ الخريطه اهي دي. يعني هو طبعا استاذ اسامه يعني بيقول له انت عايزني اقوم بعمل عدائي، فاحنا الحدود بيننا وبين غزه اكتر من 256 كيلو، قطاع غزه 14 كيلو، فانا لو قمت بعمل عدائي في الحته دي ودخلت المساعدات بالعافيه غصب عن الاسرائيليين، وانت فاكر ان نقطه الصراع هتكون في ال 14 كيلو، ده في 245 كيلو تانيين حدود بيننا وبين الكيان، دول هنعمل فيهم ايه؟ يعني هو يقولون كيف يمكن ادخال المساعدات؟ هل يمكن لمصر ان تدخل المساعدات؟ لا احد يريد لمصر الحرب ولا بالباراشوتات، ادخلناها كلما لا عبر المعبر، بفتح المعبر. المعبر معمول للافراد. وعايز الناس برضو تفهم حاجه تانية، وانا عايز افهمها لهم كويس قوي. 6 معابر اهم، معبر ارز، ومعبر شايفين معابر قد ايه، ومعبر العوده، وهنا بس معبر رفح، ثم ياتي هنا تحت صباعي او فوق صباعي مباشره معبر كرم ابو سالم اللي مصر استاذ اسامه بيقول له يا ابني يعني بالبلد يعني هو ما فيش غير معبر رفح، ما القطاع ليه 6 معابر تانيين، في منهم اصلا في الاردن، وفي منهم مع الحدود الاسرائيليه، في منهم مع مصر. اشمعنى قافشين اللي في مصر؟ ده غير في نقطه تانية الناس انا مش عارف هي بتتجاهلها ولا في ايه يا جماعه، ما في البحر المتوسط كله على حدود القطاع، ما اللي عايز يودي حاجه والله الجزائر، المغرب، تونس اللي شعوبها بتزايد علينا، والله اللي عايز يودي حاجه بدل ما يتظاهر قدام السفارات بتاعتنا يروح يتظاهر لحكومته تخليها تنزل شحنات كونتينرات بقى، ودي بقى كونتينرات عن طريق البحر، وريني جيشكو بتاعت الجزائر وتونس والمغرب هتوديها ازاي؟ ولا احنا مش فالحين غير ان احنا نتكلم على مصر؟ اللي مصر ملاش علاقه بيه. ينبغي ان يفهم الراي العام انه اي معبر بري في العالم له نقطتين، نقطه على ارضك ونقطه على الارض الثانيه. حد بيدي خروج والتاني بيدي دخول. طيب انا هفتح للناس الناحيه الثانيه في مين؟ مش محتاجه يعني المعبر ناحيه اسرائيل مسيطره عليها، وممكن نحط لكم اصلا الفيديوهات في اللي انتشرت في 2024 لما الجيش الاسرائيلي دخل ورفع العلم وسيطر على المعبر من الناحيه الفلسطينيه كلها، فالناحيه الثانيه في الجيش الاحتلال مسيطر على المعبر، احنا من ناحيتنا الجيش المصري في المساعدات، فعشان ندخلها مش هنلاقي الناحيه الثانيه فلسطينيين، لا ده احنا هنلاقي الجيش الاسرائيلي. قول لي مين في الناحيه الثانيه؟ قول له يا دكتور ومن الذي لا بتقول له قول له يا دكتور، قول له يا دكتور مين اللي في الناحيه الثانيه؟ الدكتور يرد. ثاني السؤال الاخطر، من الذي مكن اسرائيل من احتلال ممر فيلادلفي اللي هو جوه؟ يرد بقى دكتور خروف، يعني رد يا دكتور خروف، رد على الكلام بتاع استاذ اسامه. أنا يعني خليت الأستاذ يتكلم حتى يوضح رؤيته، ولكن ما يمكن أن أقول للأستاذ أنا أوافق يعني على الطرح هذا، لكن اليوم في حديث على دواعي إنسانية خطيرة. كيف يمكن أن نتحدث عن هذه الحدود وعن هذه المعابر كلها وأنت ترى مئات الجوعى، مئات الأطفال يموتون؟ شعارات برضه شعارات يا ابني. يعني هو بيسأله احنا هندخل مساعدات ازاي في جيش اسرائيلي واقف، هو احنا الاطفال وصلت لحالة صعبة، احنا لازم ندخل مساعدات الانسانية والقيم، شعارات. يا ابني قول لي ازاي، قول لي طريقة، يعني استاذ الخروف يا جزائري قول لي طريقة. جوعا يوميا. هو سأل حضرتك كيف يمكن الضمير الانساني. ايوه هو هنا المذيعة دخلها بتقول له، هو بيقول لك ازاي؟ طب ازاي بقى يعني؟ سيبك من الشعارات، اركن الشعارات، قول لي ازاي. كيف هو سأل حضرتك كيف يمكن ان يتم ترجمة هذا الامر؟ هذا يدخل في سيادة مصر لما تقرر مصر. والله ده بقى مش بتاع الجزائريين، ده بيدخل في سيادة مصر، احنا ملناش دعوة والله. خلي مصر ده سيادة مصرية، السيادة المصرية، فلازم مصر هي اللي تدخلها، ملناش دعوة احنا بقى. مصر انها تفتح المعبر لادخال المساعدات لاهل غزة. تاني برضه
افتحي يا مصر المساعدات ودخلي افتحي يا مصر قصدي المعبر ودخلي المساعدات. الراجل هيتجنن يا استاذ اسامه. يا ابني لمين؟ بيقولوا لمين؟ هفتح هديها للاسرائيلي. لا ليس يا استاذ ما عنديش فلسطيني واحد في وشي. اين هي؟ نعم هذا دليل اكبر. الخريطه الثانيه اهي. تعرف تكذب هذه الخريطه؟ لا اكذب الخريطه، اكذب الواقع. بص بيقول ايه؟ اكذب الخريطه واكذب الواقع. طبعا ما انت هتكذب الواقع، ما انت مدلس. الذي يحدث هذا هو المساعدات بقيت خارج حدود قطاع غزة. المساعدات في حدود معبر رفح تتلف المساعدات. طيب كم من شاحنة جبنا أمين عام الأمم المتحدة شخصيا. نعم وحطيناه قدام ولا عرف يعمل حاجة. بكى ولا صرح تصريح. بيقول له جبنا الامين العام بتاع الامم المتحده ما عرفش يعمل حاجه، فقال له لا استنى ده بكى. يعني ايه بكى؟ انا مش فاهم. عيط. عملنا ايه بعياط؟ الرئيس الفرنسي جبنا الرئيس الفرنسي لحد هناك ما عرفش يعمل حاجه. ما حدش في العالم عارف يعمل حاجه. عايزني انا اعمل ايه؟ انا عارف انتوا عايزين ايه. كانوا يراهنون كلهم على اسقاط واخراج الغزاويين من غزه وتطهير غزه من سكانها. سيتم تهجير الفلسطينيين وهذا ما تريده اسرائيل. مصر رفضت عن طريق السيسي نفسه الذي قال نحن لماذا تهاجم مصر والسيسي الان؟ اذا لماذا تهاجم؟ ليس لتهجير وتفريغ غزه. بيقول السيسي حاف. استاذ اسامه هيموت ويقول له اسمه سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي، قاعد عايز يتكلم بس مستني الحوار يقف. من سكانها بل لتقديم المساعدات الانسانيه لانقاذ ما يمكن انقاذه. كيف هو شرح لحضرتك؟ دكتور بعد اذن حضرتك اسمه الرئيس السيسي. بعد اذن حضرتك هذا رئيس اكبر دوله عربيه. طيب يا استاذ بعد اذن حضرتك. طيب يا استاذ اسامه هو لا يقصد مع حفظ الالقاب. مع حفظ الالقاب. لا مع حفظ الالقاب. اسماء مجرده لاننا نحترم كل اخلاق. بالتاكيد يا استاذ اسامه. بالتاكيد يا استاذ اسامه. خلينا في الموضوع الرئيسي بحفظ الالقاب. اريد ان اضيف ايضا هنا ان اللي مطلوب صراحه هو عمل عسكري. نجيب من الاخر. انتوا عايزين الجيش المصري يتورط في حرب، فنجيب من الاخر. بلاش نقعد نتكلم بقى حوالين كلام ملوش معنى. السياده المصريه على ارضي مصومه تماما، لكن اذا كان دخول غزه واقوم بعمل عنيف هيكون ايه رد؟ بعمل عنيف لماذا لا تحول هذا الى انقاذ الاخر الذي هو انقاذه ازاي؟ لانقاذك انا معاك اهو. يحتاجك لانقاذه. ازاي؟ قول لي ازاي؟ قول لي حضرتك ازاي؟ انك تاخذ قرار فتح المعابر وتاتي اذا كانت حتى الامر لجنه دوليه تحرص على امن وسلامه دخول المساعدات وتوزيعها. يا ابني لجنه دوليه ايه يا جدعان؟ يا جدعان هو مش نتنياهو ده عليه حكم من الامم المتحده والمحكمه الدوليه؟ حد جه ناحيته؟ امين العام الامم المتحده مش جه عند البوابه؟ حد عمل عبره اصلا؟ لجنه دوليه ايه اللي تيجي وتبص كلام شعارات؟ ما فيش اي عمليه في الكلام. بطريقه عقلانيه انسانيه لمحتاجيها. يعني الان يعني ما اعتبر وليس اتحدث يعني ما يقولوا. لماذا تقول ما فيش كده؟ هل هذا يعني ان هذا تصور نظري؟ ده كلام نظري، لكن عمليا اين؟ كلام نظري، كلام شعارات. أين الأمم المتحدة؟ ما فيش. أين أي إرادة حتى واشنطن؟ ما فيش. أنت عايز إيه؟ عايزني أسلمها للأمم المتحدة؟ طب ما الأمم المتحدة واقفة، ما هي موجودة. هذا المجتمع الدولي الآن يتحمل مسؤوليته. لماذا؟ ليشاركنا ضيوفنا الأعزاء. ردود غريبة. المجتمع الدولي يتحمل مسؤوليته، يعني إيه؟ يعني إيه برضه؟ فين الحل؟ إذا سمحت يشاركنا ضيوفنا الأعزاء. معالي الوزير، المهم في وسط المناظرة يعني الراجل بيقول له يعني انتوا ليه ماسكين في قطاع غزة وسايبين باقي فلسطين؟ يعني هل باقي فلسطين دي انتوا مش شايفينها؟ ليه قافشين في قطاع غزة؟ أصبحت مقزمة إلى 365. مسؤوليتي أنا؟ مسؤولية العرب كلهم. ممتاز. المهم في وسط المناظرة الخروف بيقول له ايه؟ بيقول له يا راجل ده الشعوب الأوروبية فات وبقت تنزل تعمل مظاهرات، العالم كله فاق، فيعني مصر بقى فين؟ اما الشعوب دي كلها فاقت، مصر فين؟ شوفوا بقى الرد الرزين بتاع استاذ اسامه. لكن جيوشهم فين؟ حلف شمال الاطلنطي مع مين؟ مع اسرائيل. ما يعنينيش بقى ان 3 4 عملوا مظاهره. انا يعنيني حسابات القوه. وبحسابات القوه يا دكتور مفيش حل
لإدخال المساعدات غير استعمال القوة. ها عندك بديل تاني؟ هذا الكلام قالوه أسامة حمدان لسه قايله، يدخل مصر اللواري حتى لو ضربوها الإسرائيليين. هنا يعني أستاذ أسامة بيستدل بتصريح واحد من قيادات حماس وبيقول ما ندخل يعني مصر خايفة تدخل مساعدات عشان هتتضرب. طب ما تتضرب، يعني ما تدخلها وتتضرب، على الأقل نحرج إسرائيل. دي وجهة النظر بتاعة قادة حماس، بيقول لك ما انتوا خايفين الشحنات تخش عشان تضرب، طب يا عم ما تدخلها وتتضرب عشان إسرائيل نحرجها قدام الرأي العام الدولي. أنا قبل بس ما أكمل كلمة أستاذ أسامة، أنا مش عارف يعني هو طب بالنسبة ل60,000 شهيد اللي ماتوا ما حرجوش غزة؟ يعني 60,000 شهيد اللي ماتوا في القطاع ما حرجوش إسرائيل، والشحنات المصرية لما تضرب هي اللي تحرج إسرائيل؟ كلام يعني بالمنطق يعني. انت ارواح المصريين والسواقين المصريين زي ارواح اللي عندك ال60,000 اللي سبتهم يموتوا؟ دي حتة ردح دي. لا يا حبيبي، روح المصري عندي غالية قوي ودمه غالي. نمرة 2، طول عمر الدم المصري غالي، والدم المصري أريق جوه فلسطين وجوه سيناء علشان القضية الفلسطينية، مش عشان حماس ولا عشان غزة. مرة أخرى المهم في وسط المناظرة المذيعة بتسأل أستاذ خروف يعني ده وتقول له إيه؟ من الآخر كده عشان الشعارات الرنانة مش هتجيب فايدة ومش هتحل، فهل الحل دلوقتي إن مصر والأردن يدخلوا في مواجهة عسكرية مباشرة مع إسرائيل؟ فهنشوف رد أستاذ الخروف هيقول إيه. تكون هناك مواجهة مع إسرائيل، وأعتقد أن سيادة الدولتين تكبر أكثر ليس فقط في الوطن العربي إنما في العالم كله. لماذا؟ لأنه اليوم فيه لجان. حدثني عن ردة فعل إسرائيل. شعارات برضه، شعارات، ليس ردة فعل العالم. لا تهمنا إسرائيل لا تساوي شيء، هذا كيان محتل. لا تهمني إسرائيل يعني هي مش شيء، مش حاجة يا ابني، مش حاجة ازاي يا ابني؟ ده شعارات. انت لما تقول لإسرائيل مش موجودة خلاص هي مش تبقى موجودة والقضية اتحلت. كيف بالإرادة، لأننا نؤمن بأن بالإرادة لأننا نؤمن أننا أحرار وأننا لا نترك احنا أحرار. معالي الوزير قال لحضرتك من الأردن يا دكتور، هذه الدويلة الموظفة المؤسسة سنة 1948 لا خلاف على هذا الأمر. هذا المخطط الأخير من مشروعها. نركز في موضوع الحلقة يعني حتى لا نغلط الأشياء أكثر عملي. والله المذيعة جابت أخيرا. هو الدكتور معالي الوزير المشاقبة من الأردن قال لحضرتك الجزائر دولة بعيدة لا تربطها حدود بغزة، وبالتالي لماذا تزايدون على مصر بتزايدوا ليه يا ابني؟ يا ابني بتزايدوا ليه الشغل ده؟ نزايد على مصر، ولم دائما مصر فوق رؤوسنا، تاج فوق رؤوسنا. مصر لما كانت تحتاج الى المساندة العربية الجزائر ذهبت الى روسيا واتت بشيك ابيض للسلاح من اجل مصر، وانها ساندت وتساند كل القضايا والعادلة في العالم. اذا لا يمكن التغليط بهذا. القضية الان لا نتحدث عن الثوابت، نحن نتحدث عن نقطة الجدل والخلاف. إذا سمحتي معالي الوزير يرد على امام اشكالية. وسط ما المناظرة شغالة في حد يعني من الضيوف سأل أستاذ أسامة بيقول له طب يا عم انتوا مش هتدخلوا مساعدات، ما تدخلوا القافلة اللي كانت جاية من تونس والمغرب والجزائر لحد معبر رفح وخليهم يقفوا قصاد المعبر ويتظاهروا. ليه مصر منعتها؟ انتوا كده بقى مش معانا بقى. فهنشوف رد أستاذ أسامة على السؤال ده ايه؟ ليه فعلا مصر ما دخلتش القافلة؟ ردا على سؤال ودعوة حضرتك. يا عزيزي ربنا عرفوه بالعقل. انت عايز المدنيين العزل من السلاح، الشعوب تخش تقف قدام الدبابة؟ يعني بالعقل، بلاش بقى كلام. انا متأسف، انا مش بتاع تمثيل. عفوا يا دكتور. الرأي المصري بيجيب من الآخر. عفوا يا دكتور، انت استاذ علوم سياسيه مش كده؟ اتفضل. كل ما فعله اسمع الكلام للاخر. طيب نستمع الى بعضنا البعض، نستمع الى بعض. تفعل اسرائيل كل ما يضعها تحت الفصل السابع. نعم. من ينفذ؟ من ينفذ؟ جاب اخره. بصراحه استاذ اسامه برافو برافو برافو. مناظره من وجهه نظر انا يعني قويه، بينت مين فعلا اللي فاهم ومين فعلا اللي عمال يرندن في شعارات رنانه وبيزايد على مصر بس. وبس طولت عليكم،
لو وصلتوا معانا لحد هنا وعجبكم يعني الفيديو والمناظره دي، اعملوا لنا لايك واشتراك في القناه، وما تنساش تفعلوا زر الجرس عشان توصلكم دايما الخلاصه. سلام.